Pertussis. Pertussis is an acute respiratory tract infection caused by Bordetella pertussis and Bordetella parapertussis. هسا أول شيء بدكم تعرفون إنه هاي الانفكشن هي bacterial infection ده تضرب لي respiratory tract. المايكرو organism اللي تسببها هي Bordetella pertussis والBordetella parapertussis. It's preferable than whooping cough because most infected individuals don't whoop. ده يقول إنه أول شيء هو مصطلح هذا الهوبينج كوف أو الهوب راح تعرفون بعدين شنو يعني هوبينج كوف. بس أريد أقول لكم إنه مو كل البيشنت راح يصير عندهم هذا الهوبينج كوف. راح نحكي بعدين شنو يعني هوبينج كوف. مو كل البيشنت يصير عندهم هوبينج كوف. لذلك قالوا الاسم الأدق لهاي الانفكشن نقول عنه pertussis. بالعربي يسموه السعال الديكي. Bordetella pertussis are tiny gram-negative cocobacilli that grow aerobically on starch blood agar and produce pertussis toxin which is most virulent protein. فهو gram-negative organism cocobacilli وهو aerobic. A clinical manifestation. طبعا هي الديزيز كله يعني الدوريشن مالته طول هي 6 week. هذا typical 6 week duration مالته. ممكن يعني تكون أكثر. جينا هاي ال 6 ويك قسمناهم الى 3 ستيج يعني على حسب السيفيرتي مالت السيمتومز مالتهم والسيمتومز اللي عندهم راح نجي نقسم الالنس هاي المانيفستيشن هاي نقسمها الى 3 ستيج. الستيج الاولى هي كاتارال ستيج. هاي الستيج تبدا بعد ما تنتهي الانكيوبيشن بيريد. الانكيوبيشن بيريد تطول 3 to 12 days. السيمتومز اللي راح تكون بهاي الستيج هي non-specific symptoms mild symptoms. شنو هي السيمتومز اللي راح تكون non-specific symptoms of congestion, rhinorrhea accompanied by low-grade fever, sneezing, lacrimation. As the initial symptoms wane, coughing marks the onset of the disease. فيعني هسه بداية الالنس ايش راح يجونا بهاي السيمتومز اللي هي بسيطة ونون سبيسيفيك لاكريميشن سنيزنج راينوريا واكو عندهم لو جريد فيفر. تبدا تقل هاي السيمتومز ويظهر عندي الكوف. ننتقل الى الستيج الثانية وهي هاي اللي يعني تميز هاي البرتوسس هي اللي بيها شنو الكوف. The cough at the first is dry, intermittent and irritative, evolved to severe paroxysm that are the hallmark of pertussis. يعني من انتهت الكاتارال دخلنا بستيج ثانية سميناها باروكسيزمال ستيج. اللي يميز هاي الستيج واللي يميز البرتوسس كله هو الكوف راح يكون بالبداية دراي تمام ويجيهم بشكل severe باروكسيزم يعني بالبداية يكون intermittent بعدين يتحول إلى severe باروكسيزم. بالعامية يعني تقول لكم الأم إنه هذا الطفل تجي هاي القحة بشكل يعني تلزم القحة إلى أن يعني يختنق بها تمام. هوب هسه راح نعرف شنو هذا المصطلح هوب. forceful inspiratory gasp يعني راح يصير عندك كوف يعني هسه احنا كلنا مثلا يصير عندنا كوف مرة ممكن او مرتين هم بنفس الاتاك تجيهم يقحون يبقون 5 مرات 6 مرات يقحون 4 5 6 مرات بنفس الاتاك على جرة واحدة يعني يقحون 4 مرات 5 مرات هيك يقحون بنفس الاتاك تمام. فمن تخلص هاي القحة راح ياخذ deep inspiration تصير هيك شلون الشهقة deep inspiration تمام. فهو هذا نسميه هوب. خل اسمعكم الصوت مالته. شوفوا يعني هو دي يقح هيك مستمر 4 مرات 5 مرات دي يقح وبعدها ياخذ هذا deep inspiration. infrequently occur in infant less than 3 months of age يعني يقول بالانفانت اللي اعمارهم اقل من 3 months راح تكون اقل عندهم هذا الهوبينج كوف. ليش تكون اقل؟ who are exhausted
or lack of muscular strength to create sudden negative intrathoracic pressure. فهي هاي الكوزز. ليش انه هو بالانفنت تكون اقل هذا الهوبين كوف، يكون اقل لانه اول شيء الماسكولار سترينث مالتهم راح يكون اقل، ما عندهم هذا الماسكولار سترينث بحيث يقدرون يسوون هذا النيجاتيف انتراثوراسيك بريشر، او هم اكزوستد بوست تاسيف ايميسيس. وطبعا هذا باثوجنومونيك للبرتوسس. يعني شنو؟ ما يصير الا بالبرتوسس، انه الطفل هسه مو صار عنده هاي الهوبين كوف، بدا يقح 5 مرات 6 مرات، وبعدين اخذ هذا الديب انسبريشن، بعدها ايش راح يصير عنده؟ راح يصير عنده فوميتنج ورا هاي الاتاك مالت الكوف راح يصير عنده فوميتنج، فيسموها بوست تاسيف ايميسيس. is common in pertussis at all age and is a specific clue to the diagnosis. هسه هذا انتهت عندنا الباروكسيزمال ستيج اللي كان يميزها الكوف، والكوف قلنا اكو بي هوبين كوف، والهوبين كوف يكون اقل بالاعمار اللي اقل 3 مانث، وعندهم بوست توسيف ايميسيس. هذا هو الباروكسيزمال ستيج. ننتقل للكونفالسنت ستيج. As paroxysmal stage fade, the number, severity and duration of episode diminished. يعني هي نفس هالسيمتومز مالت الباروكسيزمال ستيج، لكن شنو هنا تكون اقل، السيفيريتي مالتها اقل، النمبر مالت الاتاك عندهم قلت، تمام، الاعراض عليهم بدات تخف، فشو نسميها؟ convalescent stage. كل شيء بدا يقل عندهم. Paradoxically, in infant, cough and whoops may become more louder and classic on convalescent stage. يقول بالانفانت يعني عكس بالعكس راح يصير. يعني هسه ايش قلنا بالconvalescent ستيج تبدا السيمتومز كلها تقل. ده يقول بالانفانت ايش عندهم؟ الكوف والهوب يبدا يزيد، يكون اكثر عند الconvalescent ستيج. الكوف والهوب، الهوبين كوف راح يكون louder وكلاسيك بالconvalescent ستيج، بينما البقيه يعني شو يكون المفروض بالباروكسيزمال ستيج. بهذا الايج جروب اللي هم بالانفنت يكون الهوبين كوف louder and classic in the convalescent stage، على عكس المتوقع، على عكس اللي نعرفه انه يكون بالباروكسيزم وبالconvalescent يقل. Immunized children have shortening of all stage of pertussis. معناتها شنو؟ معناتها اللي ما أخذ فاكسين مو يعني مستحيل يصير عنده هاي الانفكشن، لا تصير، لكن شنو؟ تكون السيفيريتي مالتها أقل. Shortening of all stage of pertussis يعني حتى الدوريشن مالت الإلنس مالتها راح تكون أقل. An infant younger than 3 months, the catarrhal phase is a few days. يعني اللي أعمارهم أقل 3 months راح تكون الكاتارال phase a few days or even not recognized at all when apnea, choking or gasping, coughing herald the onset of the disease. Convalescence include intermittent paroxysm of coughing throughout the first year of life, including exacerbation with subsequent respiratory illness. These are not due to reinfection or reactivation of Bordetella pertussis. شوفوا هم هذولي اللي يعني الاميونايز او اللي اعمارهم يعني young than 3 months ما راح تجي نفس هاي التيبيكال. يعني الكيس من تجيكم بهذا الايج ما راح تكون تيبيكال نفس هاي اللي حكيناه فوق، انه هو تبدا بالكاتارال وبعدين باروكسيزم والكونفالسنت، راح تجي بشكل مخربط. يعني ممكن يبقى فتره طويله وهو يعني ما مشخص، لان ما دا يجي تيبيكال نفس هذولي، تمام. Finding on physical examination are non-specific. يعني بالاكزامينيشن انت ما راح تلقى، يعني لا تتوقع انت ما راح تجي تسوي اكزامينيشن وتسوي auscultation للchest، ممكن ما تلقى كل شيء، لكن هو عنده pertussis. بس هو المين برزنتيشن مالتهم شنو؟ هو الكوف. Signs of lower respiratory tract are not expected. يعني تتوقع مثلا تلقى crepitation او يعني abnormal sound بالrespiratory tract. Conjunctival hemorrhage and petechiae on the upper body are common. Diagnosis.
Pertussis should be suspected in any patient who predominant complain of cough, especially if following are absent: fever, malaise or myalgia, exanthem or inanthem, sore throat, hoarseness, wheeze or tachypnea and rales. شوفوا لما يجيك واحد مثلا عنده كوف المين كومبلين مالته هي شنو؟ كوف، وجيت سويت له اسكلتيشن للتشست، ما عنده لاويز، لا عنده تكبنية، لا عنده هذا الكربيتيشن، ما عنده hoarseness of voice، ولا عنده هاي السوالف مالت الاكزانثم، تمام؟ وحتى الفيفر ما عنده absent، الفيفر absent، وتشوفه انه هو well child looks well not toxic، هذا تخلي ببالك انه ممكن يكون pertussis، على اعتبار اول شيء المين برزنتيشن مالتهم هو كوف وما عندهم اي شيء. يعني سويت الاكزامينيشن للتشست ما لقيت اي شيء والفيفر عندهم ماكو، فهنا تفكر بالpertussis. Cough more than 14 days with at least unassociated symptoms of paroxysm, whoop, or post-tussive emesis has sensitivity of 81%. يعني هو لما يجيكم أصلا هذا الكوف ويا هذا البوست-tussive emesis، هذا هنا يعني pertussis، pathognomonic هي pertussis. Apnea or cyanosis before appreciation of cough is a clue in infant less than 3 months. Leukocytosis due to absolute lymphocytosis is characteristic in catarrhal stage. أول شيء انتبهوا بهذا الستيج، يعني هاي الفايندينج راح تلقوها بالستيج هاي الكاتارال ستيج، وراح يكون عندهم lymphocytosis، وهاي تميزها عن بقية البكتيريال انفكشن. مثل ما تعرفون انه احنا بالبكتيريال انفكشن المفروض من اللي يصعد؟ النوتروفيل. بالباراسايت يصعد عندنا الايوزينوفيل، تمام؟ وبالفيرال يصعد عندنا الليمفوسايت. هنا بكتيريال انفكشن تصعد عندي الليمفوسايت، فهاي تتميز بها البرتوسس، يصير عندهم ليمفوسايتوسس، ولازم تكون بالكاتارال ستيج. Isolation of Bordetella pertussis in culture remain the gold standard for diagnosis. Treatment. Goals of treatment are to limit the number of paroxysm, maximize the nutrition, rest and recovery without sequelae. أكيد هو إحنا ننطي treatment تقلل يعني symptomatic بالبداية، ننطي أشياء symptomatic وننطي أشياء تقتل المايكرو أورجانيزم. للسيمتومز نحاول نقلل السيفيريتي مالت الاتاك، نقلل النمبر مالت الاتاك. maximize the nutrition, rest and recovery without sequelae. المايكرو اورجانيزم مش راح نعطي انتيبايوتيك لانه هو بكتيريال انفكشن، فعندنا هاي المايكرو الانتيبايوتيك اللي هي تنتهي بهذا المقطع مايسين، ايريثرومايسين، كلاريثرومايسين، ازيثرومايسين. الايريثرومايسين تحتاج تنطيه for 2 weeks. إذا أعطيت إيريثرومايسين لازم يكون 4 times per day، يعني كل 6 ساعات ياخذ إيريثرومايسين ولمدة أسبوعين. أو ممكن تنطي كلاريثرومايسين اللي هو twice daily for 7 days. شوفوا الدوز قلت، صارت مرتين باليوم ولمدة أسبوع، هذا الكلاريثرومايسين. الأزيثرو صارت 5 days ومرة باليوم. Isolation. Patients are placed in a respiratory isolation for more than 5 days after initiation of erythromycin therapy. يعني أكيد أنت هنا لازم حتى لا تنتقل الانفكشن other people. The patient are placed in respiratory isolation for more than 5 days after initiation of erythromycin therapy. Children should be excluded from school until erythromycin has been taken for 5 days. Prevention. يعني أنا حتى أمنع إنه الانفكشن تنتقل، فهو شنو عندي؟ عندي الفاكسين هو اللي يمنع انتشار هاي العدوى بالمجتمع، وتقريبا قضى عليها. أو حتى اللي دا يصير عندهم دا تصير بشكل قلنا السيفيريتي تكون أقل. Universal immunization of children less than 7 years of age with pertussis vaccine beginning in infancy. Acellular vaccine, multiple diphtheria and tetanus toxoid combined with acellular pertussis vaccine
currently are licensed in the United States and are preferred over those containing whole cell pertussis vaccine because of fewer adverse reaction. فهو هذا السلايد مجرد انه راح نعطيهم هذا الفاكسين، والفاكسين هذا اللي يكون هو acellular يكون fewer adverse reaction. اهم شيء تعرفون الاسماء مالت الانتي بايوتيك اللي هي اريثرومايسين، كلاريثرومايسين، وازيثرومايسين. الدايجنوسيس مالتكم اريدكم تعرفون هاي اللمفوسايتوسيس، يتميزون باللمفوسايتوسيس. اعرفوا ايضا بالهيستوري يصير عندهم post tossive emesis وعندهم الهوبين كوف، وسمعتوا شلون الساوند مالت الهوبين كوف، وعرفتوا الستيج مالت الديزيز. هاي قسمناها الى 3 ستيج، وكل ستيج شنو اللي يميزها؟ الكتارة تكون نون سبيسيفيك في الاشياء مايلد سيمتومز، الكونفولسنس تبدا السيمتومز تقل تنتهي تضعف، الباركزيزم هو هذا اللي راح يكون الكوف هي اقوى شيء، الديزيز يكون اقوى شيء بالباركزيزم. التيبيكال يكون 6 ويك الديزيز يطول. وعرفتوا الاسماء مالت المايكرو اورجانيزم، وعرفتوا انه هو جرام نيجاتيف. A clinical feature of pertussis all are the following except. هسه هو الجواب هذا واضح انه كاتب هو 6 month disease بينما هو 6 week مو month. Treatment of pertussis all the following except. فاحنا قلنا جماعة المايسن، وبنفس الوقت من ضمن التريتمنت isolation، فالاختيار هو بي، ما عندنا امبيسلين، ما نعطيهم امبيسلين. In pertussis following true except الجواب B. قايل انه الفاكسين provide lifelong immunity against disease، بينما احنا ايش قلنا ممكن حتى اللي ماخذ فاكسين تصير عنده هاي الانفكشن لكن تكون السيفيريتي اقل. In pertussis all the following are true except. الجواب هو A، لأنه قلنا يمكن أول سلايد قلناها هاي مو كلهم يصير عندهم whooping cough، مو كل pertussis يصير عنده whooping cough. The most common complication of pertussis is pneumonia، ممكن يصير عندهم lower respiratory tract infection. فالاختيار هو B. Regarding pertussis طبعا هو اختيار هو A. The disease has 3 phases. هنا رايد يعني الاختيار الصح هو يعني يريد الإجابة الصحيحة اللي هي 3 phases اللي قلنا الكتارال والباركزيزم والconvalescent stage. هذا سؤال وزاري يقول إنه 4-year-old child complain of from rhinorrhea, low-grade fever and conjunctival congestion before 2 weeks. هسه هاي كلها هي non-specific symptoms وصايرة قبل 2 weeks هذا child. بعدين صار عنده dry cough، بدأ يظهر عنده الكوف which occur in paroxysm. Vaccine history was completed fully according to his age. بالexamination شافوا انه هو well appearing child but suddenly express uninterrupted cough, purple face, and after the attack of cough sees he get loud whoop. الهوب شنو الهوب؟ هذا الصوت اللي يصير بعد الكوف، هاي الشهقة الانسبيريشن loud whoop and vomiting. يعني شنو vomiting؟ يعني post tossive emesis. All other physical examination were in general and informative. الوايت بي سي شنو كانت؟ absolute lymphocytosis. فشوفوا الأشياء اللي هي باثوجنومونيك. أول شيء هو child كان well appearing child، تمام. يكون عنده loud whoop وعنده post tossive emesis وعنده lymphocytosis، فهذا هو الwhooping cough due to Bordetella pertussis infection.